صبر ليك يا ربي، والله مش تعبني هالطفل هذا، مش تعب يا ودي. جاب ربي، جاب ربي نلقى العجمة على الاقل تقريهولي. انا عندي نية باش ندفع الطاولة بمليون، قال لك بتاع لوتيك، على الاقل العجمة هانك عيب اشراب ولا عيبتين ويدهده معاه، وين مش معاني 5 سنين باك، وين مش معاه يا بابا؟ يا بابا، يا بابا. ايش بيك؟ اش درت؟ اجاني يا سيدي، اجاني، مش عامل لك جريمة مع الاستاذ هذا اللي جايبه لي. اجاني يا خويا، ما عادش قاري عنده هذا. يا جدري يهديك ربي، ايش بيك؟ ما عادش قاري عنده هذا، ما عادش قاري انت عنده. مش باش تنجح 5 سنين يا رسول الله. ما قارينيش هذا، ما قارينيش. مش جايب لك الطاولة بمليون، استحمد ربي تلقى شكون يقريك. لا، مش شراب يقري فيا، سكران جايبوا لي يقري فيا. عجمي تو سكران. سكران. نعم بابا. سكران. يا عجمي. ها. يا عجمي. هذا ولد دربايه تقري فيه. يا عجمي. سكران. يا مالك واش تحبني نقريك؟ بالشراب، لا، بالشراب هذا. هاي تو نقريك صح. يقعد يا عجمي، يقعد. شو الربايه هذه يا نقاش؟ شو الربايه؟ اولا انا قبلت بتيني، normalement ما نقريش، راهو جاي الشورت ونقري فيه جيت في البار. يا عجمي، يا عجمي، وسع بالك، 5 يسوق خويا يكمل لي هالعام. هذه 5 سنين باك، يحب يعاود السادس يا نقار. ايش نعملوش بس؟ ايش بيه؟ يا المدلع ياسر. ايش بيه؟ حب يفهم التاريخ يا نقار، قري فيه على تاريخ تونس، مش فاهم شيء. هاي هاي قاري فيك على التاريخ وافهم التاريخ، بتجيب روحك على الاقل في الامتحانات. تاريخ مش فاهمه، مش فاهم الفلاقه، تاريخ الفلاقه، يحب يمر على تاريخ تونس مرور الكرام. كيفاش؟ لا العين. فلاقه ما تعرفهمش؟ تعرفش هذه الفلاقه؟ الجنة، تعرفش الفلاقه؟ فلاقه ما تعرفهمش؟ هذا اخر طلعه. ها؟ والله العظيم شيء غريب، شيء غريب. ما وسع بالك زادتها يا عجبك. توسع بالك، هردتها كان انت يا نقار، والله هردتها كان انت. تاريخ الفلاقه ما يعرفش الفلاقه، حب يفهم تاريخ تونس. خمسة يهديك ربي، 5. فلاقه ما يعرفهمش، يحب يمروا مرور الكرام على تاريخ تونس. انا العجمي ما يساعدنيش، انا نقول لك ها. يا عجمي، نعم. انا كي قري قلبه ورب. انت قلت العجمي. ما انت شو؟ قرناش عليهم نحن، الفلاق هذا ما قرناش عليهم، قرونا كان على الصباب. ها يا عجمي، تو خليك. صبابه ناقصين صبابه. يا عجمي، يا عجمي، المهم ينجح على الصبابة، على القواده، على اللحاده، نجح الطفل يا مش عجمي. مش ينجح، يلوج على الصبابة، قاري على الصبابة مش قاري على المناضلين. تاريخ تونس بتاع الصبابة هو. ما مش نعرف وين نمشي مالا. بالله. والله يا عجبك تو. ما يعرفش التاريخ يا نقار، مش تبله انت ولدك، مش تبله، ما يعرفش الفلاقه. ترى قول ما سميه. نعرفش فلاقة. سمي لي واحد فلاق. علي شوير. علي شوير فلاق؟ قول له تو. تقص وقت يرجع. هكا هو، هدتهم التلافز، هدتهم التلافز وحلي لهم عينيهم. يا اخي انت ديما تقري هكا يا عجمي، يساعد الطفل. تشم في ريحة شراب، تشم في ريحة شراب. ما أنا تو قريك صاحي يا سيدي، تو قريك صاحي، عندك فيا شارب ولا صاحي.